عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 1090، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، المبدأ الخامس: السلام. الإسلام دين السلام. وفي هذه الحلقة التاسعة من استعراض المعارك في سورة التوبة، ونقرأ قوله جل وعلا: إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. دول ناس بقى أعداء للنبي. إذا حصلت حسنة تسوءهم، إذا حصلت مصيبة ينبسطوا قوي، يقول لك احنا أخذنا أمرنا من قبل وتولوا وهم فرحون. إيه الرد؟ قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. المصائب تأتي للجميع، والموقف بقى هو مين بقى الذي يصبر ويشكر. يعني المصائب ديت اللي هي بتأتي بدون تخطيط من الواحد، اللي هي الحتميات، مرض، يعني الحاجات اللي هي مقدرة سلفا، دي مكتوبة من لما كتب الله لنا. واحنا تعرضنا للحتميات قبل كده كتير قوي، اللي هي حتمية الميلاد، حتمية الموت، حتمية المصائب، حتمية الرزق. فالرد بقى يعني قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وبعدين بعد قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين، يعني انتوا عايزين يعني ايه اللي انتوا تنتظروا؟ احدى الحسنيين، اما ننتصر لا اما ندخل الجنه، ونحن نتربص بكم ان يصيبكم الله بعذاب من عنده او بايدينا فتربصوا ان معكم متربصون. يعني احنا انتوا بتنتظروا بالنسبه لنا ايه؟ احنا حصلنا اما نقتل في سبيل الله او ننتصر. دي يعني احدى الحسنين، واحد من الحسنين دول. اما انتوا بقى ممكن يجيكوا عذاب من ربنا من عنده، يعني ياتي من ربنا عذاب بقى مرض او بتاع، او لما تخرجوا بقى وتحاربوا يبقى يعني هيحدث بقى عذاب على ايدينا، وبعدين طب خلاص انتصروا واحنا منتصرون. بعد كده الموضوع بقى مهم جدا، ان بعضهم كان ينفق رياء، ينفق يعني عشان ما يقالش عليه كذا، لكن هو لا يقصد وجه الله ابدا. يعني لا ينفق في سبيل الله. كلمة في سبيل الله دي مهمة جدا، وقاتلوا في سبيل الله، جاهدوا بأموالكم في سبيل الله. هو مش بيعمل حاجة في سبيل الله، هو بيعمل حاجة لأغراض سواء طوعا أو كرها، ولأجل هذا ربنا سبحانه وتعالى قال له ما تقبلش منهم فلوس. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. طب ليه؟ قال له وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. شوف يا باشا، النبي أمره الله جل وعلا ألا يأخذ منهم نفقات، لأن هم كفروا بالله ورسوله، أعلنوا هذا الكفر وبصلوا، لكن بيصلوا كسالى. إن المنافقين يخادعون الله وخادعهم إذا قاموا للصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا، كما جاء في سورة النساء. وبعدين لما ينفق هو كاره ومتضايق، فربنا مش عايز. ربنا يعني غني حميد، وسبحانه وتعالى هو الذي أغنى رسوله وأغنى المؤمنين، مش محتاجين لكم في حاجة. أهمية الآية دي في إيه بقى؟ إن النبي لما كان بيأخذ الصدقات مش كان بياخدها لنفسه. يعني هو الناس داخل في دين الله أفواجا ليه؟ لأنها ده دين السلام، وأنت هتخرج صدقات اخرجها عندك. يعني انتم مع بعض كده، القبيلة ديت أو الربع ده في كذا بتطلع الصدقات بتوزعوها على بعضكم، لكن بتوزعوها على حسب ما ربنا قال: انما الصدقات الفقراء والمساكين والعاملين عليها الى اخره. فديت حاجه ليس فيها اكراه. الشيخ ابو بكر الزنديق اول ما تولى راح جاي فارض الصدقه او الزكاه، وقال لك لازم تدفع لي.
فجماعة الأعراب اللي كده قال لك الله إيه ده الشغل ده، احنا ما كناش بنعمل كده. فابتدى بقى ايه حرب الردة. وبعدين بقى عملوا صلح معاهم وقال لك بقى نطلع على البلاد اللي بره ديت ونشفط يعني فلوسهم والى اخره. يعني ده كله يعني everything is for money، كل شيء عشان الفلوس. في الاسلام لا، في الاسلام انت بتتطوع، انت بتدفع جهاد في سبيل الله باموالكم وانفسكم، بتدفع مالك، بتدفع نفسك، بتدفع عشان تخش الجنه. فالمنافقين اللي كانوا بيدفعوا غصبا عنهم او اهم شيء في غير سبيل الله، ربنا سبحانه وتعالى امر خاتم النبيين ان لا ياخذ منهم شيئا. وربنا حتى نهى النبي في الايه 55 وفي الايه 85 ان هو لا تعجبه اموالهم ولا اولادهم، وكان معهم اموال واولاد ومعهم كل حاجه. قال فلا تعجبك اموالهم ولا اولادهم انما يريد الله ليعذبهم بها في الحياه الدنيا وتزهق انفسهم وهم كافرون. دي الايه 55. يعني انت مش تعجبك اموالهم واولادهم، ده ربنا هيحول هذه النعمه الى عذاب لهم في الدنيا ويموتوا، تزهق انفسهم يعني يموتوا وهم كافرون. طيب واحد يقول لي الله، طيب دول ناس معهم اموال واولاد مش بيطلعوا ليه؟ مش عاجبهم ان هم يكونوا في دوله ثانيه ما يطلعوا. اقول لك لا، لان هم الاموال والاولاد بتستثمر في داخل المدينه، هم اهليهم جوه المدينه، هم في المدينه بياخدوا حريتهم في المعارضه السياسيه، بياخدوا حريتهم في الكفر، لان دولة الإسلام مؤسسة على الحرية الدينية المطلقة. لو سابوها هيخسروا كل الميزات دي، وهيطلعوا بأموالهم يروحوا فين؟ يروحوا عند قبيلة تانية، يبقوا تابعين لقبيلة تانية ويتحكم فيهم غيرهم. طبعا يرفضوا هذا، فظلوا في مكانهم. لكن في نفس الوقت بقى إن الإسلام عمل اكتيفيشن أو عمل نشاط عند الناس اللي كانوا اصفار على الشمال قبل كده. الشورى الإسلامية خدت كل واحد يقول رأيه، فأصبح بقى يعني اكتيفيست، الناس بقى نشطاء كلهم. فالأغلبية بقى نشطاء، والأغلبية يقفون بقى مع الحق. المنافقين أقلية ومعهم فلوس وبتاع ومش يقدروا يطلعوا، لكن هم لأنه في داخله مرض فهو خايف دايما. فربنا بيقول في الآية 56 ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم. يعني هو احنا منكم لكن لا، هو مش منكم، لا نفس الدين ولا نفس كذا. ربنا ولكنهم قوم يفرقون، دول ناس بيخافوا. يعني لو معاهم قوة ومعاهم كثرة كانوا يعني ضيعوا المؤمنين، لكن المؤمنين كثرة واكتيفيست، يعني نشطاء، ومش اصفار على الشمال زي الشعب المصري مثلا، لا هم كلهم كده مع بعض يعني نشطاء. فالجماعة المنافقين يفرقون. ربنا يقول لو وجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون. لو يقدروا لو حتة يطفشوا فيها يلجأوا إليها، أو مغارة يروحوا فيها، أو حتة يتصرفوا، هيطلعوا جري. لكن هيروحوا فين؟ هو لو راحوا مثلا لثقيف في الطائف هيبقوا تابعين لثقيف، لو راحوا لمكة هيكونوا تابعين لقريش، ده على فرض يعني. لو راحوا في أي حتة هيكونوا تابعين، ومش هيكون لهم أي نفوذ ولا هيكون لهم أي حاجة، بل ممكن جدا إن هم أموالهم تسرق وتنهب وتغتصب بناتهم ونسائهم إلى آخره. فهو عايشين في أمن، لكن في نفس الوقت هم في خوف. ليه؟ لأن هم لا يستطيعون أن ينظفوا يعني قلوبهم من النفاق. ومع أنهم معاهم كل الفلوس دي، لكن يطمعون في الصدقات. ربنا قال ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. يقول يا عم هتجيب لنا شوية من الفلوس دي، إذا خدوا مبسوطين، ما خدوش يسخطوا. فربنا سبحانه وتعالى قال يعني ردا على هذا ولأنهم رضوا ما آتاهم الله
ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إن الله راغبون. لو عملوا كده يبقوا فعلا كويسين، لكن هم غير ذلك، هم يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويقبضون أيديهم كما جاء في نفس السورة، سورة التوبة. بل أكتر من كده بيطمعوا إن هم ياخدوا صدقة، والصدقة مش لهم. الصدقة لمين؟ ده ما جاء في الآية 60: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليه والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغاربين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ويعني عشنا مع هذا في كتاب الزكاة. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العزيز القرآني وفي قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.